هذه الطالبة كانت البارح تقرا في الجامعة وتعرضت لواحد العنصرية من طرف واحد الأستاذة. أروح نحكي لك القصة. هذه الطالبة كانت تقرا، دخلت واحد الأستاذة اللي تقريهم، قالت لها: انت اللي راكي لابسة النقاب. قالت لها: يا تنحيه يا تخرجي ليا برا. قالت لها: انتيا مش كي زعما تكوني شابه بزاف بزاف باش تفتنيهم. قالت لها: انت كي زعما ماشي شابه و essentiel. المهم بغيتش، قالت لها هكا، قالت لها: انا عنصريه، racisme، كيف قالتها بالفرونسي. المهم خوت العزاز، من هذا المنبر انا شغل ندوخ شويه، تقول هذو راهم باغين يحرضوا الفتيات والبنات اللي يقراو في كاع الجزائر باش يلبسوا الميني، يسراو مقطع منه. تسمى كي تجي واحدة لابسه نقاب ولا جلباب ما يعجبهمش الحال. والله خوتي الدين راهم باني كرازوه، اقسم بالله. وهذه الاستاذه، من هذا المنبر انا نقول لك حسبي الله ونعم الوكيل فيك، وتحياتي لاي طفله تلبس نقاب ولا جلباب ولا حجاب وساترة روحها. ما يبغوش الطفلة اللي ساترة روحها.